نشتغل مع بعض يا جماعة، وسايبين كل ده الشغل بعد اللحام في الغلاية. هشيك عليه معاكم اهو في البرطمان. بصوا هو ابتدى ياخد اللون الاحمر، الاسود ده ابتدى ما بقاش موجود. المرحله دي ممكن تكون كافيه لان هو مش هينضف اكتر من كده. هننزله في الميه العاديه. تمام اهو الشغل. بصوا ازاي طالع عامل ازاي اهو. كان اللحام باين طبعا اهو نجيب. بصوا ازاي هننزله هنا في الميه. ناخد برطمان الغلايه ده بقى نقفله خالص ونبعده. انا عن نفسي يعني في ناس بتسيبه مفتوح، طبعا انا برطمانات النوتيلا طبعا كلكم عارفينها. تمام. هنطلعه بقى من الميه على فوطه كده عشان ينشفه كده. نكون خلصنا مرحله اللحام بتاعتي. هنشيل برضو الميه خلاص كده. احنا هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هندخل مرحله التشطيب اللي انا كنت عملت لها فيديو مخصوص ازاي نشطب وايه الحاجات اللي محتاجينها في التشطيب. برضو اللي ما شافوش هسيبه لكم في الاي تقدروا تشوفوه عشان ما افضلش اشرح بقى كل خطوات التشطيب من اول وجديد تاني. فبعد ما هنطلع بقى الحاجه هنشفها بفوطه ناشفه اهي بالراحه كده. نضفي الشغل كويس، نشفيه يعني بمعنى اصح اهو. تمام. بصوا ازاي اهو. بس الظهر اللي لما ما تاثرش بحاجه، بس هنا من الغلايه بس شويه اتغير لونه. كل ده بيرجع تاني بالتشطيب. بصوا اهو بعد ما نشفناها تانية نشفها برضو. تمام كده نشفنا القطعة. دلوقتي بقى احنا محتاجين ايه؟ دلوقتي احنا كل اللي محتاجينه علشان نكمل مرحلة البروش. تمام. احنا دلوقتي بنعمل بروش اهو. ادي ده الشكل بتاع البروش اللي انا هشتغل عليه. انا عايزه البروش ده هربطهم في بعض بايه؟ هربطهم في بعض بسلسله. اوكي. تقدري بقى يعني تبقي كرييتيف زي ما انت عايزه، شكل سلسله، عدد السلاسل، بس انا هوريكي الشكل ده مثلا هنعمله ازاي. هنخرم اي خرم في اي منطقه هنا، او ممكن يبقوا كذا خرم متعدد لو عايزاهم على مراحل. انا هخرم خرمين هنا صغيرين خالص، خرمين صغيرين، وهركب فيهم السلاسل. انا هنا معايا 40 سنتي، دي سلسله نحاس اهو. دي سلسله نحاس علشان تبقى ماشيه مع نفس درجه الشغل. دي سلسله نحاس 40 سنتي. هنجيبها وهنقصها يعني بالنص، او واحده ممكن تكون اطول حاجه بسيطه من واحده اهو. خليها بالنص. هنقصهم قطعتين قد بعض بالظبط. اوكي اهو. هنيجي من هنا كده بعد ما خليناهم قد بعض بالظبط، تنيناهم على بعضين، هنيجي في النص ونقص سلسله. تمام. وهنحتاج طبعا زرد نحاس من الصغير خالص اهو. الزرد مقاس صغير خالص. انا مش عايزه الحاجه يبقى شكلها كبير، مش محتاجه اكتر من الزرد النحاس. يبقى محتاجين سلسله نحاس 40 سنتي وزرد نحاس وبس كده، ونقدر ننفذ البروش بتاعنا بمنتهى السهوله. اهم حاجه دلوقتي احنا محتاجين نخرم. بنجيب القلم العلام بتاعنا اللي بنستخدمه دايما ده، وهعلم مكان الخرام اللي هشتغل عليه. هشتغل هنا على الظهر كده عشان يبقى سهل عليا. فمثلا انا عايزاهم يبقوا نازلين منين؟ نخليهم في الاول هنا. تمام. نعلم مكان خرمين صغيرين هنا اهو جنب بعض خالص كده اهو. من الناحيه التانيه اهو انا عايزاهم هنا تحت الريشه دي
مسألة بقى ذوقية بحتة يعني، بس كل واحد وحسب رؤيته يعني في التصميم او الديزاين بقى اللي هو بيعمل. علمت علامتين. هجيب طبعا الماتور بتاعي او الهاند كرافت اللي انا كنت برضو اتكلمت عنه، مهم جدا في مرحلة التشطيب، النهارده هنستخدمه وهنبتدي نخرم. تمام، انا بخرم على لسان الخشب. اعلم كده في النحاس مكان الخرم، انا قلت لكم قبل كده بمسمار صلب وشاكوش، بدي مكان الخرم كده تكه عشان بس يسهل ايه السن بتاع الشنيور ما يجريش منك. ده مكان الخرم الاولاني، مكان الخرم التاني. هناخد بقى الماتور بتاعي هنقف مكان الخرم اللي عملناه ونخرم ثواني اهو. خرم خرمنا ادي الخرمين اهو. تمام، طبعا هيشطبوا هيبقوا مظبوطين. تمام كده اهو. خرمنا خرمين بتوعنا هنا اهو، وخرمنا في القطعة التانية خرمين هنا. تمام، هنحس كده ممكن ان في نتوء، فهنجيب بقى طبعا هنيجي هنا بقى بالمبرد بتاع الصياغة اللي اتكلمت عنه قبل كده، وهمشي كده اهو بالراحة في اتجاه واحد لفوق عشان لو في اي نتوء خرج اهو يختفي. تمام اهو بقى مظبوط معايا. الناحية التانية طبعا كنا ممكن كمان نخرم قبل ما ندخل مرحلة اللحام، هيديكي فرصة في الاستعداد اسهل. اوكي، بس انا كنت حابة امشي معاكي بالخطوات واحدة واحدة ويبقى كل حاجة قدام عينيكي، ما حد يعني ما تجيش تقولي الحاجة خلصانة الحاجة معمولة اهو قدامكم بالظبط. دي اللي احنا عملناها ونشرناها، ودي اللي انا عملتها ونشرتها ولحمناهم اهو. لحم طبعا حديد اهو، لا يمكن يتحرك من مكانه او يفك. تمام اهو. دلوقتي عايزين نلمعهم وننضفهم قبل ما نركب بقى السلاسل بتاعتهم اخر مرحلة. هنلمع طبعا، كنت قلت لكم احنا محتاجين نلمع دلوقتي الشغل في حاجات عايزة تتنضف، فهننضفها الاول بالفريزة السلك، مش السلك الناعم، السلك الناشف، عشان بس مش هنعمل بيها الوش، هنعمل بيها الظهر عشان نضيع الاحمر دوت والالوان. طبعا اللي ما شافش بقى حلقة التشطيب يا ريت يشوفها علشان ايه يبقى فاهم الخطوات الجاية تكون اسهل عليه. هنوسع كده في الموتور بتاعنا. هنبتدي بقى فين النضارة؟ ثانية واحدة، اهم حاجة قلنا السيفتي النضارة، وبعدين نبتدي ننضف. بصي بالراحة خالص في اتجاه واحد، تحاولي تكون ايدك ثابتة وانتي شغالة. طبعا باين يعني وانا شغالة كده واضح الفرق بيبان، تلاقي الحتة بقت بتلمع فجأة في ايدك. كل ما التشطيب اخد منك مجهود كل ما القطعة طبعا بتطلع احسن. في ناس بصوا مش بتشطب. طبعا الفريزة دي رائعة ان هي بتشيل اثار اللحام. بصوا الفرق
بص الفرق ما بينهم، دي اسمها فريزة سلك، ده سلك ناشف كده فبيشيل معاكي اي رواسب باقيه مش عايزه تطلع في الغلايه. تنظيف قوي جدا. بصي كده ماسكه، دي احسن بكتير. شايفين اهي الفريزه نضفت معايا اي حاجه فيها احمر. بصوا التانية كده احنا بنشتغل بيها. بصوا الفرق، بصوا الفرق في نفس القطعة. بصوا الفرق متهيألي واضح جدا، واضح جدا في تأثير التنظيف. هنا عندي الدبوس بيبقى فيه نتوء كده زيادة، أي نتوء زيادة بشيله بالمبرد بتاع الصياغة ده، بسوي منه أي فروقات عندي عشان برضو ما يضايقش حد في اللبس أو في تمام كده. بصوا قطعتين اهو، دي المرحلة البدائية للتنظيف. بصوا ده التنظيف اللي احنا نضفناه. على فكرة الموتور ده برضو متوفر على الفيديو اللي انا قلت لكم بتبيع الادوات والعدة، هي بتوفره لو حد احتاجه وبأفضل سعر كمان. يعني حقيقي بجد هي اسعارها احسن اسعار، وانا بقول كده مش عشان انا غير مستفادة نهائي من البيج بتاعتها، لكن انا بقول كلمة حق في حقها، لان انا كنت الاول بنزل واشوف اقول لا هنزل انا اجيب من السوق وممكن السعر يكون قليل، لكن الحقيقه اللي انا اتاكدت منها ان هي فعلا بتبيع اقل من السوق. مش عارفه ازاي، بس هي ضمير يعني لا يعلى عليه، انسانه يعني ربنا يوفقها. تمام كده عملنا اهو. هنبتدي بقى نلمع، يعني تلميعه خفيفه. طبعا لو انت عايزه الشغل يطلع مط فاحنا هنقف على المرحله دي. يعني انا مش انا لسه هنزله حمام دهب، حمام طلة عيار 24، وهبقى اوريكم نتيجته، لكن مثلا انا هوقفه على المرحله دي اهو علشان هنزله حمام ومش عايزاه يبقى فيه لمعه قويه قوي. يعني مش هشتغل عليه بقى لسه بالجماطه البيضاء والجماطه الحمراء، لان انا شايفه ان النتيجه بالنسبه لي هتكون مرضيه جدا لو انا بس نزلت طليت على المرحله اللي انا فيها دي. هنعمل ايه ولا اي حاجه، بمنتهى البساطه هنجيب السلاسل بقى بتاعتنا اهو. هناخد السلاسل اهي دي فوق، ثانيه واحده هنجيب الزراديات بتاعتي اهو، اللي احنا طبعا بنشتغل بيها كل شغلنا، المبططه سوري، المبططه والزراديه العاديه. هناخد كده هناخد طرف السلسله وهنحطه في زرادة تانية. طبعا اللي مش عايز ينزل حمام تلا ومكتفي بلمعة النحاس الحلوة، في ناس بتحبها جدا كده، ممكن ما ينزلش حمام تلا. يعني حمام التلا مش شرط، حمام الذهب، او بقى لو عايزة تعمليه فضة فانت كده مضطرة عشان يبقى لونه سيلفر لازم هتنزليه حمام فضة، ده ملهاش حل تاني بقى.
وفي قطع بعد اللحام بيبقى لازم تنزلي فيها لازم تنزليها حمام ذهب او فضه، عشان اللحام الفضه بيبقى باين. لكن هنا كانت القطعه صغيره جدا، حطينا لها قطعه لحام مناسبه ليها، فما طلعتلكيش لون فضي على الشغل بقى واضح. فعشان كده برضو مهم جدا وانت بتختاري القطعه الحته اللي هتلحمي بيها تلحميها، ما تكبريش قوي وما تصغريش قوي، يعني تبقى على قد القطعه اللي انت هتشتغلي عليها او هتلحميها، القطعه اللي هتلحميهم في بعض يعني. ادي تاني واحده اهو، هندخلها في الفرن التاني في الفراشه ده كده، هيبقى شكل البروش بتاعنا اهو، شكله في منتهى الجمال. ينفع يتحط على الكول بقى، ممكن يتحط فوق واحدة أو تحت واحدة، يعني في اللبس ممكن يتلبس بكذا شكل، ممكن يتلبس كده، ممكن يتلبس على بالشكل ده على كول، يعني تركب كل واحدة فيهم في طرف كل شميز، على جاكيت، ممكن جدا على طرحة اهو. دي القفل بتاعهم، ادي قفل الدبوس ده وقفل الدبوس التاني. تمام، وجديد خالص، انا ما اعتقدش هقدم فيديو زي ده قبل كده، واتمنى انكم تستفادوا وتحسوا قد ايه ان انا بقدم لكم فعلا معلومات محدش بيقدمها. ويا ريت تدعموني لو عجبكم القناه، وما تنسوش اللايك وسبسكرايب، وجربوا واعملوا، ولو في اي حاجه وقفت معاكم تقدروا تكلموني، وانا تحت امركم في اي وقت وهرد على اسئلتكم. اشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي في حاجه جديده. باي باي.